كل شيء قلنا قبل، كل شيء فيه عد لا طول له. أي حاجة كتحسب بالحساب كتبدأ بواحد اثنين ثلاثة ما فيهاش طول، لأن كونها كتحسب يعني أنها غادية تسالي. وأي حاجة كتحسب كتسالي، ما كايناش شي حاجة في الكون اللي كتحسب وما كتساليش إطلاقا. الله عز وجل ذو الجلال سبحانه لا يتجزأ سبحانه وتعالى، ولذلك كان هو الأول والآخر، ما فيش اثنين ثلاثة، هو واحد واحد، تبدأ به واحد تنتهي به واحد سبحانه وتعالى، ولذلك لا ينتهي سبحانه. وما دون ذلك يعد عدا ويحصى إحصاء. الزمان، الأيام، الأجرام، السماوات، كل شيء محسوب. السماوات 7، الأراضون 7، الأيام معدودة، الزمان كل الزمان. شنو هو الزمان؟ هو عد، 1 2 3 دقيقة، ثانية، ساعة، سوايع، يوم، أيام، أشهر، سنوات، قرون، كله عد. فأي حاجة كتعد وكتحصى إلا وكتسالي. إذن حقيقة الإنسان أنه فان منتهي. إذا كان هذا الأمر هكذا فلا يبقى للإنسان حقا إلا الذي قدمه لحيث لا ينتهي. يعني حقيقة الإنسان الباقية هي ما بعد موته، وما بعد موته فقط تبدأ حياته. الحياة الحقيقية إنما تبدأ بعد الموت. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى، يقول يا ليتني قدمت لحياتي. وهذا من ألطف التعابير القرآنية وأدقها وأعجبها. هذا الإنسان الآن يتكلم فوقاش هذا الكلام، هذا السياق ديال هذه الآية جاي بعد موت الإنسان. فالإنسان مات وجاء الحساب، بدأ يقول يا ليتني قدمت لحياتي. ما حياته؟ هو هذيك اللحظة اللي هو فيها. أما الحياة الدنيا اللي عاشها ما سماهاش حياة. فهذيك لحياتي قدمت لحياتي مش الدنيا، لا، الآخرة هي التي سماها حياة، وهي التي ينبغي أن يقدم لها الإنسان. إذن حينما يكون الأمر هكذا، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان، وهذه بيناها مرارا، قلنا الحيوان على وزن فعلان تفيد الامتلاء والفيض. هذا المعنى ديال فعلان في العربية، شي حاجة عمرت وفاضت، كسكران وغضبان. يقول الفقهاء في الحديث، يعني هو أصل حديث ولكن جعله قاعدة، لا يقضي القاضي وهو غضبان. فرق بين غاضب وغضبان. غاضب يمكن له يقضي وهو غاضب، لأنه إذا كان غاضبا المعنى أنه غاضب اسم فاعل قام بواحد الفعل هو متحكم فيه لأنه هو فاعل، والفاعل يتحكم في الفعل لأنه هو اللي داره. أما إذا كان غضبان حتى الفاعل ما بقاش، الغضب هو ولا الفاعل، الغضب نفسه هو اللي ولا الفاعل. فغضب غضب غضب حتى فاض عليه الغضب، فاض الغضب. فإذا فاض الغضب صار الفاعل مفعولا، هذاك اللي كان غضب ولا محكوم عليه بالغضب، فلا يدرك بعد ذلك ما يفعل، لا يصلح لا للقضاء ولا للفتوى ولا للحل ولا للعقد. فيضان، لما نقولوا فيضان، النهر الواد فائض عمر وفاض شوية. أما فيضان يكتسح كل شيء ويجر الأخضر واليابس والبهائم والإنسان والدور والبنيان، صيغة تدل على الامتلاء والفيض. كالسكران، يعني شرب الخمر والعياذ بالله حتى فقد عقله تمام العقل، تمام الفقدان، فضة في خطرة، فهذا سكران وليس بساكر. ساكر درجة أقل، يعني شرب الخمر وبقي على وعيه فهو ساكر. أما إن فقد وعيه فهو سكران، انتهى أمره، ما بقى صالح الوالو لا العادة ولا العبادة. فإذن الحيوان ماشي هو البهيمة، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان، هي الحياة الفائضة المتدفقة بالحياة، يعني حياة حقيقية. شعور الإنسان حينئذ بالحياة يكون قويا قويا جدا. أما هنا فليس هنا حيوان، يعني في الدنيا
إنما هنا حياة دنيا. دنيا يعني قصيرة، هذه هي دنيا. شيء دني قريب، قريب جدا، تمد يدك وتدركه، فهو دني. ووضيع كيتقال شي حاجة اللي في الأرض، دني رديء وضيع ما عنده قيمة. ودنيا صفة ديال المؤنث، فهي قريبة وما عندها قيمة، وضيعة. ولكن الدار الآخرة ليست دنيا وليست حياة فقط، بل هي حيوان، أي ممتلئة حياة، متدفقة حياة، تفيض بالحيوية. هذه الآخرة فعلا. ولذلك من بين الدلائل القوية على هذا المعنى أنه لا لذة في الدنيا إلا وتصحبها غصة ونغصة وحزن. ما كيناش إطلاقا شي متعة في الدنيا اللي ما كيصحبها شيء الألم والحزن، لا وجود لها. تكون كي بغات هذه المتعة إلا متعة واحدة، هي متعة الإيمان. وسأبين مش غير بالكلام بحول الله. اللذات جميعا بدءا بالطعام والشراب والجماع واللباس ما شئت، وسبحان الله هذا مجرب. لما كتوصل الذروة ديالها هذيك المتعة، يعني توصل القمة ديالها، كيصيب الإنسان سبحان الله العظيم بحيث لا يدري، ما كيسيقش الخبر راسه، كيصيبه الغم. واحد النهار الإنسان يضحك بزاف، يضحك كيقول هذا النهار ضحكنا بزاف الله يعطينا خيرته. هذا إحساس وجداني صحيح،